وين أليف؟ ما بعرف، ما لقيتها هون. قلت لي ما بتعرف مو هيك؟ لك يعني لسه عم تكذب على أبوك؟ يلا قل لي وين هديك البنت، وين مخبيها؟ قلت لك ما بعرف، إليف رايحة من هون. مو معقول شو تقيلة. وأخيراً يا إليف خانم وصلنا للنهاية تبعك. اسمعني يا ابني، أنا الضابط نزار أيدن. لقيت مكان البنت يلي هربت. تبعتوا لي دعم بأسرع وقت على الغابة اللي بجخمك هوي. لازم نلاقي هالبنت عايشة أو ميتة. اوعك تعمل هيك. إذا في عندك حظ يا ابني بتلاقي البنت قبل ما لاقيها أنا. إليف، إليف، إليف. خلاص أنا صرت مجرمة، قتلت إليف، أنا قتلناها. ديروا بالكن، بتدوروا بكل مطرح. إليف، إليف، إليف. تعا يا ابني بسرعة، روح دور هنيك لشوف. تحت أمرك سيدي. إليف، إليف. بترجاكي هربي ولا تخلي العساكر يمسكوكي. يلا بسرعة بسرعة. إليف، إليف. إليف وينك انتي؟ العمى وينها؟ يعني وين رح تختفي؟ اخ منك يا عزيز، شو هالمصايب يلي بتجيبها على راسنا؟ ساعدوني! ساعدوني! دخيلكن! حدا يطلعني من هون! ساعدوني! في حدا عم يسمعني؟ ساعدوني! إليف. ساعدوني يا ربي، ساعدوني، حدا يساعدني. ساعدوني. اسمعوا، حدا منكم سمع شيء؟ لا سيدي. كملوا. ساعدوني يا عالم، حدا يساعدني. عزيز تعالوا انقذني. إليف ساعدوني، ساعدوني، في حدا هون. دخيلك يا ربي. إليف يا ربي دخيلك. عزيز، لك كيف وصلتي لهون؟ ما بعرف، ماني متذكرة شي. فتحت عيوني لقيت حالي هون. ساعدني. لا تخافي، استني أنا راجع فورا، لا تتحركي. عزيز، عزيز. إليف، رح زدتلك الحبلة، تربطيها على خصرك، ماشي؟ ماشي. مسكتي طرف الحبلة؟ يلا اربطيها على خصرك منيح مشان اسحبك. تمام، لا تتوتري ابدا، خليكي هادية. إليف تمسكي منيح. إليف لا تخافي، أنا رح أنقذك. إليف. بابا، اصحاب اصحاب. أنا جاهز أسحب الحبل بس بشرط واحد. هلا وقتك. شرط شو؟ أنت شو عم تحكي؟ بسحبها بس بدك تعطيني وعد. اعتبارا من هاللحظة ورايح بتنفذ كل أوامري وكل اللي بقول لك عليه بالحرف، ماشي؟ عزيز، ليك ما بقدر امسكها أكثر من هيك. شو صار معك؟ رح توعدني؟ ماشي بوعدك، بس اسحبها. يلا يا شباب بسرعة امسكوا الحبل معي، اسحبوه. يلا رح توصلي، اسحبوه اسحبوه. برافو يا شباب، يلا وصلت، اسحبوه. إليف انت منيحة؟ فيكي شي؟ ايه أنا منيحة الحمد لله، والله نشف دمي. يا ترى أنا كيف وصلت لهون؟ إليف، يلا بسرعة بسرعة.